براد كبير. والآن سيكون إفطارنا بالسفنج المغربي، بسم الله. كاين، علاش ما كاين؟ هكا عبد الله. سنقول بسم الله وعلى الضوء، بسم الله. واو. برونا والدينا بهاد الحرفة هذه. تبارك الله. رجعنا بحال هكا. هذه هي الأجواء الصباحية الخاصة بسوق الثلاثاء بمدينة الخميسات. والريال ما شدوش. ما عنديش هاد التفاحة، غتشري لي التفاح اللي بغيت انا. وإلا بغيتو تستمتعوا أكثر بالأجواء ديال السوق، درت واحد الفيديو طويل ف la chaîne YouTube ديالي، غادي نخلي لكم.